من كام يوم كنت بقلب على لينكد ان فلقيت احد الطلبه بتوعي منزل بوست وبيقول ان هو دخل انترفيو وان هو اترفض والتجربه كانت بالنسبه له مش الطف حاجه. قريت السؤال اللي اتحط له في الانترفيو، كان سؤال في الداتا ستراكشر وكان مطلوب منه ان هو يختار داتا ستراكشر توفر الاداء شويه، لكنه اختار داتا ستراكشر غلط. طبعا الواحد فينا بيغير على شغله، فرحت داخل مكلمه مباشره وقلت له ازاي يا صديقي ما جاوبتش السؤال ده، انا شارح الحته دي بالظبط في الكورس بتاع الاو او بي بتاعي. قال لي ما يا باشمهندس انا ما درستش الكورسات الاساسيات معاك وكنت بدرس في مكان تاني. وقتها حبيت ان انا اوضح له ان فكره ان انت تتاسس بلغه التخصص او تتعمق فيها بعد ما تكون درست لغه تانية بالتفاصيل دي حاجه مهمه قوي ولازم ان انت تاخد بالك منها، بل بالعكس لو ابتديت بلغه التخصص يمكن كمان كانت وفرت عليك اكتر. فطلع ناس قالوا ان لا، ان الموضوع فكر وان هو مش فارق بين لغه للتانية وان الفروقات مش كبيره وان في شركات كتير جدا اصلا ما بتركزش على التكنولوجي. طبعا مع المناقشات معاهم طبعا قدرت ان انا افهم لهم الفكره، ولكن طلعت مشكله اكبر برضو قدامي، وهي الناس اللي طلعوا يقولوا ان احنا اتعلمنا لغه السي شارب في 3 ايام. يعني طلع مثلا واحد قال لي انا دلوقتي في كورس 85 ودلوقتي انا بقول ان لا، ان الكلام ده غلط وان انا اتعلمت سي شارب في 3 ايام. واحد تاني قال ان لا، ان الموضوع بسيط وان انا اتعلمتها في يوم، او ان انا قدرت اتعلم سي شارب مش عارف في ساعتين ولا في ساعه. وابتدينا نعلي على بعض في فكره انا قدرت اتعلم سي شارب في وقت قد ايه. جدي بنى لنا عزبه كلها شجر، وانا جدي بنى نفسه بنفسه، وجدي بنى بيت يرمع فيه الخيل، واحنا عيلتنا كلها خياله. والحقيقه يا جماعه عايز اقول لكم ان هو ده والطريقه دي والمنتاليتي دي هي السبب اللي بتخلي الناس اصلا تترفض في الانترفيوز. فجيت النهارده في الفيديو ده عشان اوريك ازاي لو انا هنتقل من لغه برمجه للغه برمجه تانية ايه الحاجات اللي انا المفروض باخد بالي منها وايه الحاجات اللي انا المفروض بركز عليها وانا بتنقل من اللغه دي للغه دي، عشان اقدر اقول ان انا كده فعلا اتنقلت للغه دي وان انا قادر اطلع بيها مشروع. فيلا بينا. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. انا علي شاهين، المدير التنفيذي لشركه اي تي ليجند. في العاده انا ما بطلعش اتكلم عن كونسبت او اتكلم عن حاجه واحذر غير وانا عارف شده خطوره الموضوع ده وممكن ياثر على ايه. حرفيا يا صديقي العزيز، انت لو قعدت فتره بتدور على شغل وعمال تترفض في الانترفيوز ومش عارف ايه السبب، انت بتكره المجال اصلا ومش عايز تكمل فيه. بالاضافه ان مش كل الناس اللي هتقعد معاهم في الانترفيو هيقولوا لك انت بتترفض ليه. يعني صاحبنا بتاع البوست ده كان راجل طيب اللي قال له ان انت اترفضت عشان انت اخترت داتا ستراكشر غلط، فهو دلوقتي هيروح يذاكر الداتا ستراكشر بلغه التخصص بتاعته اللي هي سي شارب، فخلاص الراجل هيبتدي يحل مشكلته. غيرك بقى ممكن اصلا ما يعرفش مشكلته عشان يحلها. ودلوقتي هنبتدي المقارنه بتاعتنا مع بعض وهندخل مع بعض 3 لغات برمجه، وهي لغه سي شارب، لغه جافا، لغه بايثون، وهنشوف ايه الفروقات العامه او ايه الحاجات اللي المفروض ناخد بالنا منها لو بننتقل من لغه للتانيه، ونشوف الكلام ده ممكن ياخد وقت قد ايه، ونستنى اشوف رايك في التعليقات عشان نعرف نتناقش مع بعض في القصه دي كويس. نقطه مهمه جدا عايز اقولها لك، ان انا هقول لك مجرد امثله، لكن خلي بالك لما بتتعمق في كل نقطه من اللي انا هتكلم فيها هتلاقيها كبيره وبتوسع. يعني انت ممكن يهيأ لك مثلا ان الحاجات اللي انا بقولها دي كلها حاجات بسيطه ممكن تتلم في يوم يومين. الموضوع لما بتخش جواه بتلاقيه اكبر من كده. اول حاجه هتحس معانا بفرق فيها وهي السنتاكس او طريقه الكتابه بتاعه اللغه، وهتلاقي ان لغه جافا هي لغه تايب سيفتي بتستخدم التايبس في الكتابه، وهتلاقي ان لغه جافا بالنسبه للغات الحديثه هي لغه تحس ان السنتاكس بتاعها يعني قديم شويه او مش متطور قوي، بالمقارنه طبعا بلغه زي سي شارب اللي هي شبهها جدا في السنتاكس. يمكن اصلا في ناس بيعتبروا ان هما الاثنين لغه واحده، لكن هتحس ان لغه سي شارب فيها مرونه اكتر وهي برضه تايب سيفتي، وهتلاقي ان هي تحس انها لغه مودرن اكتر من لغه جافا. وهتلاقي ان لغه بايثون بقى هي لغه يعني كاجوال جدا جدا، ما بتعتمدش على التايب سيفتي، انت ممكن تكتب اصلا اي حاجه ومش هيقول لك لا. وهتلاقي ان هي يعني لغه مرنه بشكل كبير ومودرن جدا في التعامل معاها. هتلاقي فروقات السنتكس اللي احنا بنتكلم عليها دي ممكن تعرفها في وقت قصير جدا ومش هتاخد معاك وقت طويل لو انت عندك فكر كويس عن البرمجه. تاني حاجه هتبتدي تحس فيها اختلاف وهي بيئه العمل اللي انت بتتعامل معاها. بيئه العمل دي بتشمل الاتي، بتشمل البرنامج اللي انت بتبرمج جواه، اللي هو مثلا في سي شارب هو الفيجوال ستوديو، لو هو مثلا جافا فممكن تبقى حاجه مثلا
مثلا زي اكليبس، لو هو مثلا في بايثون فممكن تبقى حاجه مثلا زي باي تشارم مثلا. وهتلاقي ان في اختلافات تانية في طريقه بنيه المشروع نفسه اللي انت بتبنيه باللغه. يعني مثلا هتلاقي ان سي شارب دلوقتي بتعتمد على حاجه اسمها جلوبال يوزنجز مثلا، وبتعتمد على نيم سبيسز وحاجات زي كده. هتلاقي الجافا برضو بتعتمد على حاجات زي النيم سبيسز والقصه دي، بس الشكل نفسه مختلف. هتلاقي ان بايثون كل حاجه فيها سايحه على بعضها وما فيهاش التنظيم العالي اللي موجود في سي شارب او في جافا والكلام ده كله. هتلاقي الطريقه اللي انت بتضيف بيها بروجكت، الطريقه اللي انت بتتعامل فيها مع الاي دي اي بتبقى مختلفه، وانت هتلاقي نفسك محتاج تاخد وقت عشان تتاقلم مع هذا التغيير، لان حتى الاي دي اي نفسه انت بتبقى متعود عليه بنسبه كبيره. فدي تاني نقطه موجوده معاك. ثالث حاجه وهي اداره الذاكره، ودي نقطه مهمه جدا وجوهريه وانت بتتعلم اي لغه برمجه. في لغه زي السي شارب هتلاقي ان احنا عندنا حاجه اسمها garbage collector، هو اللي بيتعامل مع الذاكره وبيعمل اداره آلية للذاكره، مع وجود حاجه زي ديسبوز اللي ممكن من خلالها نعمل اداره يدويه للذاكره بتاعتنا لو احنا حبينا نعمل ده بايدينا. وكمان هتلاقي ان سي شارب كل التايبس اللي موجوده جواها بتتعرف على نوعين، الفاليو تايبس بتعرف في الستاك، والريفرنس تايب بيتعرف في الهيب. وده بيخلي السي شارب في اداره الذاكره حاجه ممتازه جدا، تقدر تستخدمها اوتوماتيك، تقدر تستخدمها يدوي، الموضوع بالنسبه لك ظريف. اما بالنسبه للغه مثلا زي جافا فهي برضو بيعتمد على جاربج كولكتور، بيتعامل برضو مع الذاكره، بيتم الاداره فيها بشكل اوتوماتيك، ولكن هو اقل مرونه من الجاربج كولكتور بتاع السي شارب. دي اول نقطه. تاني نقطه، هتلاقي ان جافا بتتعامل مع كل الداتا تايبس على ان هي اوبجكتس بتتسجل في الهيب، مفيش حاجه بتتسجل في الستاك وحاجه بتتسجل في الهيب والقصه دي. وهتلاقي ان جافا بشكل عام الاداء بتاع الحاجه فيها في الذاكره اقل شويه من السي شارب ومش اقل كتير. نروح بقى على لغه مثلا زي بايثون اللي برضو عندها حاجه اسمها جاربج كاونتنج او برضو جاربج كولكتور، بتقدر انها تتعامل مع الذاكره بشكل آلي. لكن البايثون هي لغه دايناميك، يعني لغه ما فيهاش تايب سيفتي. يعني الجاربج كولكتور بيبتدي ان هو يتعامل مع كل حاجه فيها على ان هي اوبجكتس موجوده في الهيب، وبيكون التعامل مع الذاكره فيها اقل كفاءه بشكل ملحوظ من السي شارب وبين الجافا. ومهم قوي وانت بتنتقل بين اي لغه بين الاثنين تشوف اللغه بتتعامل ازاي اصلا مع الذاكره، وازاي تقدر انت من خلالها تعمل تعديلات لو انت حبيت. رابع نقطه عندنا ودي برضو نقطه مهمه قوي، وهي اختلاف هياكل البيانات. مبدئيا هياكل البيانات في كل لغات البرمجه الكونسبت بتاعها واحد، ولكن طريقه تطبيق هذه الهياكل بيختلف من لغه للتانيه. يعني على سبيل المثال في لغه سي شارب هتلاقي ان احنا عندنا حاجه اسمها system.collection و system.collection.generics، دي اللي موجود فيها كل هياكل البيانات اللي موجوده في سي شارب. وهتلاقي ان هياكل البيانات في سي شارب بتتميز قوي بحته التايب سيفتي، وان هي بتعمل تشيك على التايب جوه الكومبايل تايم، وده بيوفر ريسورسز كتير جدا، وبيوفر في استهلاك الذاكره، وبيوفر في حاجات كتير قوي. وهتلاقي ان عدد الداتا ستراكشرز اللي في السي شارب كبيره ومتنوعه، وتقدر انك تستخدمها في حاجات مختلفه، ودي محتاجه انك تقعد تقراها بالراحه وتذاكرها عشان تعرف الاداء بتاع كل واحد فيها ايه، وتعرف هتستخدم الحاجه دي امتى. نروح بقى للغه مثلا زي الجافا اللي هنلاقي فيها برضو مجموعه من الداتا ستراكشرز لكن مش كبيره ومش متنوعه زي السي شارب، وهنلاقي ان هي ما كانش فيها تايب سيفتي لحد جافا 5. بعد كده هم نزلوا التايب سيفتي، بس في مشكله ان التايب سيفتي ده بيبقى موجود في الكومبايل تايم، لكن لما بتيجي تشغل المشروع بتاعك ما بيعملش تشيك على التايب، فبالتالي بيبقى الاداء بتاعها اقل شويه من الاداء بتاع السي شارب. وطبعا عدد الداتا ستراكشرز اللي فيها اقل برضو شويه، وبرضو هتحتاج ان انت تقراها وتعرفها عشان تعرف التفاصيل اللي جواها كلها. وهتلاقي ان مثلا في لغه زي بايثون هي ما بتعتمدش اصلا خالص على التايبس، فكل حاجه انت لازم تعمل تايب تشيكينج لما تيجي تشغل المشروع بتاعك، فادائها بيكون اقل بشكل ملحوظ برضو من لغه زي سي شارب وزي جافا. طبعا عندنا مثلا حاجه في سي شارب زي الجينيريك ليست اللي هي ليست اوف تي، هي بالظبط الاري ليست اللي موجوده في الجافا، وهي الليست اللي موجوده في بايثون، مع اختلاف برضو الامبلمنتيشن. ان بايثون مثلا بتقبل منك اي داتا تايب، اما جافا بتقبل منك تايب لكن التشيك بتاع التايب بيتم برضو في الران تايم، فده بيسبب مشاكل في الاداء، بعكس سي شارب اللي ما فيهاش اي حاجه من الحاجات دي كلها. وكل ما هتمسك داتا ستراكشر فيهم هتلاقي فيها بعض الاختلافات البسيطه اللي هيخليك
بيخليك تحتاج انك تقرا الداتا ستراكشرز دي عشان تعرف كل حاجه فيها تقدر تستخدمها ازاي. خامس حاجه محتاج تعرفها لما تيجي تنتقل من لغه للغه تانية هي الاكسبشن هاندلنج، او هي اداره الاخطاء. لما يحصل عندك خطا وانت شغال هتتعامل معاه ازاي. هنلاقي مثلا ان لغه زي سي شارب بتتعامل مع الاخطاء بشكل تفصيلي قوي، يعني تقدر ان انت تمسك كل خطا او كل مشكله او كل اكسبشن عندك بكل تفاصيله عندك في الكاتش. نفس المبدا برضو بيتطبق في الجافا بس مش بنفس التفاصيل اللي موجوده في سي شارب، ونفس المبدا بيتطبق في بايثون بس برضو في تفاصيل اقل واقل، اللي بيخلي البايثون فيها مرونه كبيره جدا في الكتابه، لكن بيخلي ان الكنترول فيها اقل شويه من اللغات التانية. النقطه رقم 6 وهي الاداء. والحقيقه ان هتلاقي ان لغه سي شارب وجافا الاداء فيهم زي ما احنا عاملين نتكلم من شويه احسن بشكل ملحوظ من بايثون. ليه؟ لان هم الران تايم انفايرمنت بتاعتهم اللي هم مبنيه عليها فيها تحكم في الاداء بشكل اكبر، وبالذات بسبب موضوع التايب سيفتي اللي مش موجود خالص اصلا في بايثون. فبالتالي كل حاجه لما بتيجي تشغل بتفضل تعمل تشيكس فيها، فده بيضيع وقت كبير جدا. على الرغم من ان بايثون فيها حاجات ممكن تساعدك ان انت تحسن الاداء، زي مثلا استخدام مكتبات زي نمباي، لكن وانت داخل تتعلم بايثون مش هتبقى فاهم المعلومه دي، فهتحتاج ان انت تجيب المكتبه وتتعلمها وتفهم تفاصيلها عشان تعرف ازاي تتعامل مع مشاكل الاداء دي وتحسنها. النقطه رقم 7 اللي انت محتاج برضو تعرفها ايه هي الثيرد بارتي لايبريز اللي انت ممكن تتعامل معاها في المشاريع اللي انت هتشتغل بيها في اللغه دي. انت النهارده جاي تتعلم لغه، واللغه دي انت هتعمل بيها مثلا مشروع معين، فهتلاقي ان في مكتبات خارجيه انت بتدمجها في اللغه بتاعتك عشان تقدر ان انت تطلع بيها تاسكس معينه. فطبعا كل المكتبات الخارجيه دي انت هتحتاج ان انت تذاكرها او تحتاج ان انت تعرفها او تعرف هي بتشتغل ازاي عشان تقدر انك تدمجها وتشتغل بيها. في لغات برمجه كتير هتلاقي ان هي فيها حاجات كتير مدمجه ما بتحتاجش ان انت تدخل مكتبات خارجيه كتير. يعني وعلى سبيل المثال لغه مثلا زي سي شارب هتلاقي ان جواها المكتبات اللي بتتعامل مع داتا ستراكشرز، وجواها المكتبات اللي بتتعامل مثلا مع الداتابيز، وجواها مكتبات مثلا زي اللينك والمالتي ثريدنج والكلام ده كله. كل ده مدمج فيها، مش محتاج تجيبه من بره ولا محتاج تجيب مكتبات خارجيه عشان تحسن اداء. نفس الكلام برضو موجود في الجافا ولكن بشكل يمكن ليميتد اكتر. السي شارب على قد ما هي كانت بتقلد جافا في اوقات كتير، لكن دلوقتي اصبحت سي شارب ريتش اكتر وفيها تفاصيل وحاجات تساعدك اكتر كديفلوبر وانت شغال. ولغه مثلا زي بايثون هتلاقي مثلا الداتا ستراكشر مدمجه فيها اوتوماتيك، مش محتاج تعمل يوزنج مثلا زي سي شارب او كلام من ده. الليست والديكت والست والحاجات دي كلها موجوده في بايثون اصلا جاهزه، تكتبها على طول زي ما انت بتكتب اي داتا تايب او اي حاجه موجوده عندك. ولكن عشان تتعامل بقى مع حاجات ادفانسد بقى، تعمل مثلا شغل مثلا زي داتا اناليسيس او كلام من ده بقى هتحتاج تجيب له مكتبات خارجيه، وهتحتاج تفهم المكتبات الخارجيه دي كويس عشان تقدر تتعامل معاها. النقطه رقم 8 وهي اطارات العمل او الفريم ووركس. انت النهارده داخل اللغه دي عشان تعمل بيها مشروع معين، فهتلاقي ان انت محتاج تفهم اطار العمل اللي انت هتشتغل بيه. زي مثلا في سي شارب عندك ASP.NET، زي عندك مثلا في جافا سبرينج، وعندك مثلا في بايثون في مثلا فلاسك او جانجو. الحاجات دي انت محتاج تفهم الدنيا ماشيه فيها رايحه فين وجايه منين. يعني ايه؟ على سبيل المثال طريقه الكونفيجريشن، الطريقه اللي انت بتعمل بيها كونكشن مع الداتابيز، الطريقه اللي انت بتعمل بيها الراوتنج لو انت مثلا عايز تتحرك مثلا من صفحه لصفحه او من مكان لمكان، الطريقه اللي انت بتقسم بيها الشغل، الموديل والفيو والكنترولر بيطبقوا ازاي في كل فريم ورك غير التاني. في تفاصيل كتير جوه الفريم ورك انت بتبقى محتاج ان انت تعرفها عشان تبقى انت داخل تشتغل وانت مستريح. الفروقات اللي ما بين اللغات كمايند سيت ممكن ما تكونش كبيره، لكن كامبلمنتيشن وكتطبيق وكحاجه تطلع بيها بروجكت، لا انت محتاج تتعمق فيها بنسبه كبيره جدا. بعد المقارنه التفصيليه اللي انا طلعتها لك دي كلها، يظهر من الحاجات الكتيره اللي انا اتكلمت عنها دلوقتي ان انت صعب عليك تعمل كل ده في 3 ايام. انت اخرك في ال3 ايام تعرف بس فروقات السينتاكس، وفروقات السينتاكس مش معناها ان انت عرفت لغه البرمجه، ومش عشان انت عرفت فروقات السينتاكس تبتدي تروج ان انت اتعلمت لغه برمجه في 3 ايام. غيرك من المبتدئين مش فاهمين الكلام اللي انت بتقوله، مش فاهمين معنى القصه اللي انت بتقولها. انت فاهمها انت واصحابك، ربنا يوفقكم، بس ما تقعدش تروج للفكره دي لان دي فكره مضلله وفكره فعلا ممكن تضر ناس. مفيش حد بيتعلم لغه برمجه في 3 ايام، ولا حتى لو هو كان عنده خبره في لغه برمجه سابقه، ولا حتى لو كان اشتغل وعمل مشاريع اصلا بلغه سابقه. لازم تاخد وقتك بالراحه، تفهم التفاصيل، فروقات الاداء، اداره
اداره الذاكره، كل الحاجات اللي اتكلمنا فيها دي، المكتبات الخارجيه، الفريم وركس اللي هتشتغل بيها، وتعمل مشروع صغير عشان تقدر تقول انا كده بقيت كويس اقدر اشيل بروجكت. يا ريت يا جماعه نبطل التفكير بالطريقه دي عشان الكوميونتي مش ناقصه، العمليه بصراحه ما هياش ناقصه القصص دي كلها. ولو انت استفدت بالفيديو يا ريت ان انت تعمل له لايك وتشيره مع اصحابك، واشوفك على خير في الفيديو اللي جاي. سلام عليكم.